انا جاي لك بمشروع بس بده. تمام. وجايب لك الراجل ده حيمولني. الراجل ده صاحب فلوس عنده فلوس ما تاكلهاش نار. ايه المشروع؟ المشروع يا عمي انا جايب تقاوي سجاير من بره. حلو. تشيل الكراكيب دي كلها وهنطلع لنا ثلاث اربع سجرات. دي لو نجحت سجره واحده اللي بيرضى يشرب سجاير ببلاش. ويا عامل يا معلم مصطفى، الحمد لله والله الحالة تمام. ايه اخبار المعايش عندكم والدنيا والحال؟ معايش ومربربة بالذات السجاير. مال هيك؟ تجيبها النهارده بجنيه بكره تلاقيها ب20. يعني غلبنا فيها، تنام وتصحى تلاقيها زادة. برضه في كل مكان كذا، مش يعني مش عندنا احنا بس، في كل مطرح تروح تجيبها دلوقتي بسعر وبعد ساعتين بسعر ثاني. حتى برا زيك برضو؟ برا وجوا وكل حته، مش عندنا يا بس. واحد دي ذاك وصل 60 و70. طيب دلوقتي انا نفرض يا حاج مصطفى انت راجل يعني مفتح مش راجل هبل. الله يخليك. انا راجل جاي من برا. تمام. تمام. جايب التقاوي تحت السجاير. انت عليك الفلوس تمولنا يعني. وحنروح لنا لواحد غلبان يكون معاه حته ارض. تمام. يدينا حته الارض نزرع لنا فيها شجرتين ولا ثلاثه. دي اول تبت يدي. الشجره لو نجحت الواحده هتخلي الشباب يشرب بلوش. ماشي، ايدي على كتفك. تمام يا صاحبي. تمام. عشان احنا زرعناها قبل كده برا ونجحت. يعني الشجره الواحده هتعمل ملك للمالك. هتبقى معنا سيارة كثير. سجاير ودنيا والبيرضع يشرب. طيب تمام خير. بس انتوا تتبعوني، احنا هنروح لواحد. انت راجل ممول كان معاك فلوس. تمام. بتمولني. نكلفها زي ما هي عاوزة. وانا هشغلك بده. تمام. ده كمبيوتر شغال، يعني ما تقولش عشان هو جايني على كده ومش هيدفع فلوس وتحسبها كده يعني. لا، ده كمبيوتر شغال وفيه مليارات من جوا مش جردل مخلل. انا هخلي لكم بالزرع السجاير ده هنا يقول يا ليالي. تمام. وانا معاك من 100 جنيه ل 100 جنيه. بس احنا هنروح لصاحب الارض اللي كان عليها زرع ولا حال يشيلهن ونزرع لنا فيها ثلاث اربع سيارات. ده غصبت عنه حيشيله. السياره الواحده بقول لك هتخلي الناس تشرب ببلاش. اتوكلنا على الله. هتنغنغ الدنيا. يا مسهل. يلا بينا خلينا نروح للراجل. يلا بينا. يا مسهل. السلام عليكم. السلام ورحمة الله حاج وبركاته. احمد. يا عامل يا حاج جابر. يا عامل. ايه اخبارك؟ الله يخليك. كويس. يا عامل. يا ابو حميد. ازيك يا حاج يا مصطفى؟ يا عامل. ما شاء الله عليك. كويسين. ما شاء الله عليك وعلى يا ارضياتك. ايه الدنيا؟ الدنيا تمامة زي ما انت شايفها في الارضيات. طب اقول لك على حاجه يا صاحبي. قول لي يا حاج جابر. صلي بينا على النبي. اللهم صل عليك يا نبي. انا جاي لك من اخر الدنيا. ايه اخبار ارضياتك وما شاء الله عليها والدنيا؟ ايه الدنيا؟ زي ما انت شايف الارضيات. طب ايه زرعها وايه الكراكيب اللي بزرعها دي هنا مش عارف. ليمون على منجا على جوافة زي ما انت شايف. لا ايه بتكسب منه دي؟ الحمد لله مستورة. يا عمي صلي بينا على النبي. اللهم صل عليك. انت الارضيات دي ما شاء الله عليك وعلى ارضياتك وحلوين يعني. بس تشيل لي الكراكيب دي كلها وانا حريحك. ايه بتجيب لك 2 جنيه في السنه؟ انا هديك 10 12 جنيه 20 جنيه في السنه. ابغي. انا بكلمك. كده عداك العيب. تزرع مانجا يخدر نجيل، تزرع نجيل يخدر ربراب. يا راجل اسكت. شيل لي الكراكيب دي كلها وملك الصالح. بتجيب لك 2 جنيه 2 جنيه ونص. انا هجيب لك 30 جنيه 40 جنيه في السنه وهتغني. لا تمام ان كان كيف. انا جاي لك بمشروع بس بده. تمام. وجايب لك الراجل ده حيمولني. الراجل ده صاحب فلوس عنده فلوس ما تاكلهاش نار. ايه المشروع؟ المشروع يا عمي انا جايب تقاوي سجاير من برا. حلو. تشيل لي الكراكيب دي كلها وهنطلع لنا ثلاث اربع سجرات. دي لو نجحت سجره واحده اللي بيرضى يشرب سجاير ببلاش. لا تمام اشيلهم لك الكراكيب دي كلها. تمام. لا نشيلهم. الراجل ده حيمولنا وبالنص، يعني احنا 2 النص وانت لحالك النص صاحب الارض. تمام. اتفقنا؟ عداك العيب. معاك انا. وانا اعتبر المهندس اللي جاي من برا عشان بدماغي انا مش هدفع فلوسه معاكم. بده. ده كمبيوتر شغال مش جردل مخلل. يا بي انا مش لاقي النص. انتوا تصافوا بقى مع نفسكم. تمام. عشان احنا بنتفق عليك. اجي في الصبح نلقى الكراكيب دي كلها مش شايله بالماشي. انا هشيل لك عاد القشاط والحكاوي اللي انت شايفه ده الاخ اللي انت بتقول عليه ده كان حتسب 30 جنيه يعني. كله يا صاحبي تشيله لي ترميه برا.
عجلنا بيه. خلاص خلاص اتفقنا. اتفقنا يا ابوي. السلام عليكم. وعليكم السلام. واه طريق بس ارمي يا راجل بلا وجع قلب، تبى تكحت ليل ونهار هنا ما جايباش حق قذافة الدول بجي. ما جايباش. السلام عليكم. سلام يا أخي. مشروع ايه ده يا اولاد؟ مشروع ده على كم ممكن يكسبني ذهب؟ ده انا ممكن ابقى ملياردير يا عم. ايه ده؟ مشروع السيارة دي حتقعد الناس تشرب لما تقول يا بس. لا تمام، ازرع براحته يا حاج. يا ما حتغنى يا احمد يا وحتلعب معاك. لاردينا سنة احنا، وقال لك حتخدر 8 شهور. طب داخل على سنة فيش ولا سجارة مخدرة يا ناس، ولا سجارة، سيارة فاضية. طب داير الفروع بتاعتها أكتر مني. طب دي كلها فروع بس بالكده، وين السجاير؟ ده أنا جلبي ما أعرفش أغيرها. قلت هغنى بعربيات وفلوس وهدوم، ده أنا بيتي اتخرب. حاج احمد. أهلا يا جابر. يا عامل. مرحب. يا مرحب مرحب. ايه الاخبار؟ اخبار ايه يا عم المخ وعم المون؟ انت فين يا عم التقاوي التقاوي اللي انت زرعتها؟ خفان يا عم السيارة يا عمي. ايه اخبار المحصول؟ عشان التجار جايه وراي دلوقتي كانوا تجار إيه؟ حتشيل المحصول كله. تجار ايه؟ وين هو المحصول؟ ليه ما جابش؟ ما جابش. استنى اشوف لك ايه. استنى استنى اشوف لك السبب. ايوه ايوه، شم كويس والنبي. ايوه. لا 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 ايه لا مش هيجيب. مش هيجيب اياه. مش هيجيب سجاير. يا فلوسي بعد ما خرب بيتي. طيب يا يا اولاد فلوسي. ها ما ربنا عرفوه بالعقل ولا راحوا له بالعقل. العيب ده مش عيب الشجر، ملعبه. عيب الارض مال الارض. والجو حر عندكم، هو في الحر ما يطلعش. دقيقة فين الارض؟ انت زرعته في الشتاء ايوه بس برضه ودخل علينا الصيف. طب ما هو خضر في الشتاء ما وطلع عليه الصيف. استنى، انت خرب بيتي. لا الارض دي بتخدر فيها جميع الخضروات وجميع الفواكه. ماشي. جات عند تقاوي تحت السجارة بتاعتها. ما السجارة مش هتخدر، ده انا شغال فيها غفير الارض مش هي بتاعتي. اصلا بتولع فيها النار السياره، لكن الحر يطلع ما يخلي الشجره تموت. يا سلام، انا بكلمك. خرب البيت يعني راحت المنجات والدنيا والخضروات كلها كل اللي انا شلته لك ديتي. ازرع غيرهم يا راجل، أزرع ربنا غيرهم؟ يفتح عليكم بالحلال. بعد ما تخرب بيت ازرع خيرهم. حنعمل باس. ها انا المهم عاوز فلوس. تستنى انا ارضي. أنا عاوز فلوس. دقيقة انت أنا عاوز بتضحكوا فلوس. علي يا اولاد الكلب. أنا عاوز فلوس. بتضحكوا علي لا يخرب بيوتكم. خربتوا بيتي.